Guys، معاكم ديلمر ونتقابلوا اليوم في اول فيديو واول tag باش نعملو اللي هو ال tag what's in my bag. للي ما يعرفوش ال tag هذايا، c'est ça، تمد ساكك وتخرج شنو فيها وتوريه للعباد. donc ال tag هذا simple على الاخر. اول حاجة باش تلقاها في sac اي تونسي واي تونسية اللي هي كتاب bien sûr، خاطر نحنا شعب متثقف وشعب يقرا برشا، والحمد لله ديك موهبة ونعمه من عند ربي معناتها. وديما ديما باش تلقى عندنا كتاب، معناها نحنا ما نطيحوش قدر الكتاب خاطرنا شعب نقرا برشا برشا برشا. lycée في اخر العام impossible تلقى كتب مطيشه في القاعة ولا تلقى كتب مقطعه ومحروقه، impossible تلقى الحكاية دي في بلادنا. داو الحاجة الاخرى واللي هي الناس الكل تستعمل فيها، معناتها الناس الكل تستعمل فيها، اللي هي ال déodorant. باش تلقى الناس الكل يستعملوا في ال déodorant، surtout في الكار، الناس الكل روايحها محلاها. هذاك علاش احنا يعيطونا لبرا، معناها الشعب الطاهر وروايحنا ديما محلاها، ماهيش تعطعت جملة و voilà. en parlant de طهارة، ديما باش تلقى عنا صويب اخضر. للبنات الصابون الاخضر باهي برشا لل peau نتاعكم، تنجموا تستعملوه على وجوهكم، مش برشا، juste 17 مرة في النهار، ما تستعملوش برشا، ما تكثروش منه خاطر ماهوش باهي كيف تكثر منه. donc 17 مرة في النهار يكفي برشا. تنجم تستعملوا قبل ما تدوش والا بعد ما تدوش والا قبل ما تخرج تخدم، كيما انت تحب، كيما ça dépend من التوقيت نتاعك. donc voilà، الصويب الاخضر ما تنساوهوش. bon، هذا خاطي. السكينة تنجموا تستعملوها، ما نعرفش انا، احتياط كي تمشيو في كار ولا تمشيو في بلاصة ما تعرفوهاش، تنجموا تستعملوا السكينة هذه. اخر حاجة عندي في ال sac اللي هي bien évidemment شوية attention، على خاطر في تونس الايامات هذيا فما برشا عباد يطلبوا في ال attention، ومادام انت عندك attention تنجم تعطيها للعباد اللي يطلبوها. مش اي عبد يطلب، فما عباد يستحقوا ال attention وفما عباد juste يحبوا ياخذوها على خاطر ما عندهمش ثقة في رواحهم. وهكايا باش نمشيو مواضيع حساسة برشا. voilà، sur ce وفات الفيديو هذايا، j'espère عجبتكم. هذاك علاش كان عجبتكم تنجموا تعملوا like و share و subscribe. ما عجبتكمش، bien sûr باش تعجبكم، معناتها باش تعجبكم الفيديو.